Bonsoir. مدام نورة هون؟ ايه. راكان؟ كيفك نورة؟ أنا منيحة، أنت؟ أنا أنت شو؟ شو بك؟ مدام أسماء موجودة؟ مدام أسماء لك وينها؟ بأوضتها. شو في؟ في موضوع كتير مهم بدي أحكيها فيه. شو هو هالموضوع؟ شو بك راكان مش على بعضك؟ احكي. بيك. شو بك؟ كان عندي بالمزرعة. وشو؟ فجأة تعب وقلب على الأرض، دغري لحقته على المستشفى. شو صار له؟ كريزة قلب. بأي مستشفى؟ تعال نروح لعنده. بأي مستشفى؟ يلا نروح. لك شو ناطر؟ شو ناطر؟ اسمعي شوي. شو ناطر؟ يلا نروح لعنده. الجنرال أعطاكي عمره. انت كذاب. انت جاي تكذب علي. انت كيف جاي تكذب علي بوسطين بيتي؟ انت كيف لك عاد تكذب علي وتقول لي انه بيي مات؟ انت كيف عم تكذب علي؟ لا بيي ما مات. شو في؟ شو في؟ شو بعادل؟ شو في؟ شو بعادل؟ البابا. ايه؟ البابا مات. شو عرفك؟ مين قال لك؟ كان عندي بالمزرعة، حكمته ذبحة قلبية. شو عم تقولي؟ طلبت له الإسعاف، لحقناه على المستشفى بس ما قدروا يعملوا له شيء. أعطاكم عمر. وشو جابوا لعندك على المزرعة؟ كيف اجى؟ لا قولوا لي انه منا حقيقي. نورا. Please قلي. نورا. Please قلي لو تكذب علي. Please قلي لو تكذب علي. Please قلي لو تكذب علي. يا ريت عم كذب نورا. Please قلي لو تكذب علي. Please قلي. مش حكيت ركان؟ لا. ما كان لازم يروح. هلا بيسألوا 100 سؤال، شو صار وشو قلنا وشو قلنا له. هيدا حقهم انهم يعرفوا يلي صار. الله يخليك ليال ما تقروش حكي على ديني، من غير شي راسي رح ينفجر. حتى انت كمان بقى في واحد يحكي معك؟ هيدا جنرال عادل أصر إنه يعرف سبب الخلاف بينه وبين نورا وبينه وبينك. خبرته الحقيقة. خبرته الحقيقة؟ شو يعني خبرته الحقيقة؟ يعني خبرته كل شيء.